في واحد الليلة نسات اختي بيتها محلول، وانا كنت دايزه من حداها، بغيت نمشي ندخل الحمام. شوية سمعت صوتها هي وراجلها، كانوا كيديروا داكشي اللي على بالكم. طليت من جنب الباب لقيتهم كيتمتعوا بلحظاتهم. الصراحة انا جسمي شعل وما عرفت ما ندير، بقيت كنتفرج ورجلي كيترعدوا عليا. سميتي نسرين، عندي 21 عام، من نهار ساليت قرايتي وانا جالسة في الدار وكنقلب على الوقت كيفاش يمشي. الحومه ديالنا شعبية والزنقه عامرة بالحركة، ولكن قلبي كان خاوي وكنحس براسي واقفة في بلاصتي، ما كنزيد ما كنقص. النهار دايز والوقت حتى هو دايز، وانا واقفة في السرجم كنطل وكنفكر في حياتي فين غادا. اصحاباتي كل وحده فيهم شدت الطريق، غير انا بقيت كنسمع غير الصمت ديال الدار. اختي الكبيرة مزوجه وعايشة في العروبية، كنت ديما كنحس بالفراغ ملي كنشوفها بعيدة عليا. كنت كنتوحشها بزاف وكنت كنحتاجها نهضر معاها ونضحكوا فحال قبل. حتى واحد النهار صونت عليا وقالت لي نمشي نجلس معاها شوية نبدل الجو ونعاونها. صوتها في التليفون اعطاني شوية امل وحسيت بالفرح كيدخل قلبي. ما طولتش في التفكير وقلت مع راسي هذه فرصة نخرج من الروتين. مشيت جمعت حوايجي حاجة بحاجة وانا كنحس بالفضول وبالخوف في نفس الوقت. كنت فرحانة بالتغيير، ولكن قلبي كان كيضرب لان ما كنتش عارفه شنو مخبيه لي القدر. قلت مع راسي الطريق طويلة ولكن مفيدة، غادي نرجع بنفسية جديدة. داك الليل ما بقيتش كنفكر، كنت كنقول غير الله يدير الخير ويستر. الصباح جا بكري، حضرت راسي ودعت الدار بواحد النظرة طويلة. حسيت براسي خارجه من المرحلة وداخله في مرحلة اخرى. ما كنتش عارفه شنو غادي نلقى، ولكن كنت مستعدة نجرب. الطريق بالنسبة ليا كانت بداية حكاية ما كنتش متوقعاها. كل خطوة كنت كنخطيها كانت عامرة بالامال وبالخوف مع بعضهم. في الصباح بكري شديت الطريق، قلبي عامر بشوية حماس وشوية ديال التوتر. ملي وصلت المحطة لقيت راجل اختي كيتسنى فيا، وكان باين عليا الارتباك لان اول مرة غادي نكون معاهم بوحدي. سلم عليا باحترام وانا حشمت، بقيت ساكته غير كنبتسم. ركبت معاه في الطوموبيل والطريق بقات كطوال قدامي. الطبيعة كانت كتجوز من حدانا والهوا هادئ، وانا كنحاول نركز غير في الاشجار والجبال باش ننسى الاحساس ديال الغربة اللي شدني. كان الصمت كان غالبني في الطريق، ما كنتش عارفه شني غادي نهضر. كنت كنراقب الطريق وكنقول مع راسي خاص هاد البداية تكون زوينة. ملي قربنا نوصلوا حسيت براسي بديت كنرتاح شوية. ملي بقينا داخلين للدوار حسيت بالهدوء ديال الدوار، ماشي بحال المدينة. وصلنا للدار وخرجت اختي كتجري فرحانة بيا بزاف، حضنتني بقوة وحستني بالامان. ونساتني ديك التعب ديال الطريق. دخلت للدار وحسيت براسي مرحب بيا من القلب. جلسنا نهضروا ونضحكوا بحال الايام القديمة. في النهار الاول حسيت براسي وحده منهم، ماشي غريبة. بديت كنعاون اختي في الشقة ديال الدار بلا ما تطلب. كانت كتوري لي شنو خصو يدار وشنو اللي كيتوجد. كنت كنحس براسي مفيدة، وهذا الاحساس فرحني. يوم بعد يوم اتعرفت على الروتين ديالهم خطوة بخطوة. النهار كان كيدوز هاني بلا مشاكل. حتى راجل اختي كان كيهضر معايا باحترام وبحدود. كل شيء كان كيبان عادي وبسيط. قلت مع راسي الحمد لله جيت لواحد البلاصة اللي مزيانه. كنت كنظن بلي هاد الايام غتكون فيه غير الراحة والهدوء، ما كنتش كنظن غتكون فيها شي حاجة خايبة. كنت كنعيش اللحظة وفرحانه بديك التغيير وبديك الاحساس. نعست ديك الليلة وانا مطمئنة. جا الصباح، خرجت باش نشوف هذيك الطبيعة وديك الهواء ديال الدوار. خلاني نغوص في الافكار ديالي. كنت كنتمشى بوحدي، كنسمع غير الصوت ديال الريح والخطوات ديالي. هاد العزلة عطاتني راحة، ولكن زادت فتحت عليا باب التفكير. في الليل كنرجع عيانه من تعب ديال المشي، وكندور ونشوف هنا وهنا، وحتى الشقة ديال الدار كنغسل غير وجهي صافي. كنمشي الناس بكري بلا هضره بزاف. ولكن واحد الليلة تبدل كل شيء بلا سابق انذار. انا دايزه حدا الباب ديال اختي، الباب ديال الغرفة ديالها، وانا كنسمع. المهم سمعت اصوات خلتني نوقف بلا ما نحس. ما كنتش قاصده نسمع ولا نوقف، ولكن الفضول شدني. بقيت واقفة ثواني قليله، ولكن حسيتها طويلة بزاف. هذاك الشيء كان صادم ليا، حيت دخلت لعالم ما كنتش خصني نشوفه. حسيت براسي تعديت واحد الحد ما كانش خصني نقرب ليه. قلبي بدا كيدق بسرعة بحال شي واحد هارب. رجليا ولاو كيترعدوا ويدي عرقوا. عقلي كان كيقول لي سير، ولكن جسمي كان جامد. ديك اللحظة حسيت بالخجل بالذنب حتى قبل ما ندير شي حاجة. فقت على راسي وهربت نبيتي بلا ما نشوف من مورايا. سديت الباب، بقيت كنسمع النفس ديالي طالع هابط. جلست فوق الفراش وانا مشوشة ما فاهماش شنو وقع، غير الصور بقات كتدي وتجي في بالي. واخا بغيت نمحيها حاولت نلوم راسي وقلت هذه غير صدفة ودازت، ولكن الفضول بدا كينغزني من داخل. ما قدرتش ننعس بسهولة وعيني مسمره في السقف. كنت كنقول مع راسي خصني ننسى ونشد في حدودي، ولكن الاحساس كان قوي من النية ديالي. وبهذا الصراع دخلت في راسي نهار جديد. الداخل ديالي وليت كنحس ماشي بقيتش انا هي. داك النهار عقلي ما بقاش هاني. داك الصور اللي شفت بقات كتجيب بالي بلا استئذان. كنفيق كنعاس وهي قدامي. كنت كنقول مع راسي هذيك حياتهم وما خصنيش نتدخل فيها. نحاول نلوم راسي حيت سمحت لنفسي نشوف ونسمع. كنقول غير صدفة ودازت، ولكن في ليلة أخرى أتكرر نفس الإحساس، نفس التوتر. ونفس الصراع رجع. قلبي بدا كينقبض قبل ما نوصل حدا داك الباب. حسيت براسي ضعيفة وما مسيطراش على افكاري. ما كنتش كنخرج من بيتي بزاف في هاد الايام. بقيت كنهرب من المواجهة وكنفضل السكات. بقيت كنحس بالثقال في قلبي كيحبس النفس، واحد السر كيكبر في قلبي نهار مورا نهار. ما لقيتش مع من نهضر ولا شكون يفهمني. اختي كانت قريبه ولكن بعيدة في نفس الوقت. كنضحك معاها ولكن قلبي عامر بالحيرة. كنت كنخاف لا يبان شي تغيير عليا. كنراقب التصرفات ديالي وحتى كلامي بزاف، حتى الهضرة العادية ولات كتقلقني. الليل ولا طويل وكحل، نتقلب في الفراش وبلا نعاس. كنطلب من الله يهديني ويبعد عليا الفتنة. كنت كنحس براسي محاصرة بين العقل والرغبة. كنقول خصني نوقف هاد الدوامة، ولكن ما كنتش عارفه منين نبدا. كل نهار كان كيدوز كيزيد يعقد الوضع. بقيت كنعيش بصدر عامر والاعصاب مشدودة. ومن ديك اللحظة تبين لي الراحة ما ترجعش بسهولة. حتى جا واحد النهار مشات اختي للسوق، بقيت بوحدي في الدار والجو كان ثقيل بطريقة خلتني نحس بالاختناق. السكات كان عامر الدار فحال اللي ولا كيراقبني. قلت ندير شي حاجة باش نضيع الوقت، ولكن بالي ما كانش معايا، ما كانش حاضر. راجلها كان كيهضر معايا عادي فحال الايامات الاولى، ولكن كان شي توتر في الكلام. النظرات كانت قصيرة ولكن كان فيها ارتباك. كنت كنحس براسي متشددة وكنحاول نبين راسي طبيعية. عقلي كان كيقول لي ديري حدودك وخلي كل شيء واضح، ولكن قلبي في المقابل كان ضعيف ومتردد. كنت عارفه خصني نوقف اي حاجة قبل ما تبدا، ولكن اللحظة كانت اقوى من القرار. الكلام قل والصمت زاد، كان ثقيل. حسيت براسي محاصرة بين الخوف والفضول. حاولت نبعد ولكن رجلي ما تحركوش. كنت كنسمع الصوت في الداخل ديالي كينبهني، ولكن ما جاوبتش. في لحظة واحدة اتبدل كل شيء بلا ما نحس. ما كنتش قد القرار اللي كنت باغية ناخذ في ديك الوقت. حسيت براسي تهرست من الداخل في ثواني. الاحساس بالذنب دخل في قلبي بسرعة. حسيت براسي خنت ديك الثقة كبيرة. ما بقيتش كنشوف راسي كيف قبل. المراية ملي كنوقف حداها كتبين لي واحدة اخرى. الندم بدا كيطلع من داك النهار. حاولت نقنع راسي باللي غير غلطه ودازت، ولكن احساس ما مشاش. كل خطوة في الدار ولات ثقيلة. كنت كنخاف ترجع اختي في اي لحظة. من داك النهار ولات حياتي معلقه، الضحكة نقصت والكلام ولا قليل. كنت كنعيش بواحد الثقل ما كنتش متوقعاه. فهمت باللي بعض اللحظات كتهدم اكثر ما كتبني، وهذا النهار بقى محفور في ذاكرتي. من داك النهار ولا واحد الصراع والندم. الايام ولات كدوز ثقيلة، بحال الوقت تعقد وما بقاش باغي يتحرك. كل صباح كنفيق وانا حامله ديك الثقل ديال البارح. الذنب كان كياكلني شوية بشوية بلا رحمه. كنحاول نبان عادية، ولكن في الداخل ديالي كان مكسور. كنت كنعيش بين الخوف والاعتياد بلا ما نحس. الخوف من الفضيحة والخوف حتى من راسي. الاعتياد كان اكثر حيتاش كيدخل بلا استئذان. الندم كان حاضر، ولكن الصمت كان اقوى. ما كنتش فخورة براسي ولا باللي درت، كنت كنشوف راسي ضعيفة ومتناقضة. حاولت نفكر في شي حاجة زوينة ولكن ما قدرتش، حتى الهروب ما بقاش ممكن، حيت كل شيء ولا كيرجعني لنفس النقطة. بالنهار كنضحك قدام اختي وكنبين راسي قوية، وفي الليل كنطيح بوحدي وكنواجه الحقيقة. كنفيق في وسط الليل بلا سبب واضح، كنجلس في الظلام كنسمع الدقة ديال قلبي، كنطرح على راسي السؤال اللي كيجرحني، نقول مع راسي واش هادي نسرين اللي كانت قبل؟ فين مشات البراءة والبساطة؟ كنت كنقلب في الذكريات، نقارن بين قبل ودابا، الفرق كان كبير ومؤلم. حسيت براسي تبدلت وفي مدة قصيرة، ما بقيتش كنثيق في قراراتي، حتى أبسط القرارات ولات كتخوفني. كنت كنعيش واحد الصراع صامت، لا قادر نهضر ولا نواجه. الدعاء ولا هو الملجأ الوحيد ديالي، كنطلب الله غيفرجها عليا، ولكن حتى الدعاء كان كيرجعني نندم. كنت كنحس براسي ما نستاهلش الراحة، كل نهار كان كيجوز كيزيد يعمق في الجرح. غير واحد السؤال كيدور في راسي، واش انا نقدر نرجع انا، ولا هاد الغلطة اللي غلطت غتبقى تلحقني ديما؟ كنشوف اختي قدامي وكنضحك ليها ديك الضحكة مصطنعه، قلبي في ديك الوقت كان كيبكي بصمت. احساس بالخيانة كان قاصح كيجرح من داخل، وكنت كنخاف من اختي تشك فيا. كنت كنطلب من الله في السر يهديني ويحيد عليا هاد الهم، ويهديني ويعطيني القوة، وكنطلب من الله يسامح لي. الثقة في النفس نقصت بزاف.